عسلامة ومرحبا بكم جماعة bac maths، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة به. بيتعلمنا تو كيفاش نعمل caractérisation نتاع ال F كي تبدا في ال cas نتاع déplacement. Donc وقيت تو باش نتعلموا كيفاش نعملوها في ال cas نتاع l'antidéplacement. Donc ما عليك انك تبعني خاطر برشا مرات باش نعطيك برشا méthode ات فيها، هذايا في شكل فيديوهات معناتها اربع ولا ثلاثة méthode ات باش نعطيهم لك في فيديوهات كل واحدة وحده، ورد بالك خاطر فما cas منهم باش تكون cas بالرسمي مش logique. Donc حاول ال maximum انك باش تتعلم هذايا، OK. ال méthode هذه اسمها l'absurde معناتها، وفي ثلاثة فيديوهات نحاول نعملهم في شكل l'absurde، كل مرة méthode، كل مرة في cas، OK. يلا فاش تستنى، جيب اي حاجة تحب تشربها ويلا نستنفع ونستمتع. OK يلا نبداو مع بعضنا مع ال question جديد اللي هو caractériser F اما في ال cas تاع antidéplacement. في الفيديو هذا باش نطولوا فيه شو، مش في الفيديو هذا، في ال question هذا باش نطولوا فيه، باش نعملوا فيه برشا فيديوهات خاطر فيه beaucoup des astuces، beaucoup معناتها des méthodes، فهمتني؟ Donc حاول ركز معايا في كل حاجة، وفما question فخ باش يشكك في روحك. Donc انا مش نقطع الشك هذا باش نجيبه لك في فيديو وحده ان شاء الله باذن الله. ركز معايا في كل فيديو وخليهم مرتبين هكا، انا بالعاني عملتهم بالترتيب هذا ان شاء الله باش تحاول تركب معايا الافكار، OK. ويلا نبدا مع بعضنا. سامحوني. عندنا كالعادة l'antidéplacement شنو هو؟ مقسم على زوز، symétrie axiale وال symétrie glissante، OK. باش نجمو نطلعوه. يقول لك question là كالعادة، يقول لك montrer qu'il existe un unique antidéplacement tel que كذا كذا، وبعدين يقول لك caractériser F. باهي، والا ينجم يجيك version اخرى يقول لك montrer que ال F هذيك symétrie glissante، فهمتني؟ هذه اكثر زوز question ات يجيوك معناتها في l'antidéplacement من الاول، OK. باهي، ال méthode الاولى باش نحكيو توا على ال méthode الاولى ان شاء الله في الفيديو هذا. الفيديو الثاني ان شاء الله باش نتعلموا ال méthode الثالثه، وكل مرة نتعلموا حاجة جديدة. باهي، steps كيفاش؟ كالعادة باش نعطيك steps كيفاش تفكر، ما تحفظهمش، افهمهم وطبق عليهم، OK. انا نعطيك في les astuces كيفاش تكنيك كيفاش تفكر، هذه القوة فيش معناتها، OK. باش حتى لو قعدت ال révision ماكش تنساها، مستحيل باش تنساها، حتى لو نسيتها تك ترجع les astuces، تك تك ترجع تذكرها وتخدم عليها و c'est bon، تخدم اي devoir قدامك. به، ال step الاولى هي rédaction. تقولوا به، اول حاجة باش نحكيو ال méthode شو اسمها هذه؟ méthode بال absurde. به، ال absurde هي طريقه من الطرق، فما برشا طرق نتاع démonstration، فهمتني؟ فما contraposée، فما في ال absurde، فما برشا حاجات، برشا في ال maths، برشا حاجات، برشا فازات بال équivalence، فما برشا فازات. Donc بال absurde شنو هو الفكرة نتاعها بالعامه من غير ما نكسر لك راسك؟ هي انك تاخذ supposer فكره، فهمتني؟ وهما يبداو مثلا زوز افكار، زوز اجابات. Supposer تي فكرة غالطه، تجربها، تمشي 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 تمشي، بف تضرب في الحيط. تضرب في الحيط معناتها تطلع absurde، حاجة ماهيش logique، حاجة ماهيش صحيحه. معناتها تمشي تشوف في الحقيقة تلقاها غلط، فهمتني؟ وهذا باش نتعلموها ان شاء الله في الفيديو هذا. تولي تاخذ ال cas الثانية، تولي تاخذ الاجابة الثانيه، OK. احنا هذه الطريقة نتاع التكتيك. ما دام احنا قال لنا caractériser F وهي antidéplacement ال F، donc يا تطلع يا symétrie axiale يا symétrie glissante، OK. يا بالطبيعة احنا باش ن supposer puisque هي الاغلبية تجي ديما symétrie glissante، الاغلبيه، ما قلتش ديما، الاغلبية تجي symétrie glissante. Donc نحاولوا ديما ن supposer اللي هي S delta، OK. Supposons اللي F، ها step الاولى، supposons que F delta S delta، هذه حطيناها الاولى. ال step الثانية، ما دام S delta، ما دام F S delta وعندنا f de A égale B و f de C égale D، درا A égale B، هذه دلتا، هذه A égale B و C égale D. Normalement بال logique ال delta تكون perpendiculaire على ال AB و perpendiculaire، سامحوني على التصوير راه مش حاجة واو، اما ما يسالش معناتها هكا فاهمين. هذيا هكا، هذيا حكيت عليها، راهو فيديو هذا حكيت عليه، حكيت الدلتا وال S delta وكيفاش تجي هذيا parallèle و médiatrice وكذا، حكيت عليهم في فيديو وحده نتاع symétrie، شنو هو symétrie axiale، ارجع له كان ماكش فاهم. مادام ال delta perpendiculaire على AB و perpendiculaire على سي دي، ما يكون كان AB و CD parallèles، احسبوا parallèles هذوكم. باهي، تصويره عوجه ما يسالش. Donc مادام parallèles نمشي نعمل شنو هي ال step الثالث؟ مادام هي parallèle، احنا وصلنا لهذه parallèle، نمشي اعمل طلع على ال figure. تمشي تعمل طلع على ال figure انت وال figure بتاعك، ما نجمش نعطيك exemple، تلقاه ماهيش logique، ماهيش parallèle الحكاية، لا AB و CD ماهوش parallèles. ايوه، لهنا ولينا دخلنا في نقولوا احنا بالطبع في الطبع معناتها غلط، هذه الحيط، ضربنا في الحيط، معناتها استعنا في الحيط. Donc شنو تقول هنا؟ تقولوا absurde، ماهيش logique، سامحوني، ماهيش logique. Donc شنو تقولوا؟ مادام ماهيش logique ال S delta، donc ما نقولوا كان ال F هي symétrie glissante، S delta rond TU، TU rond S delta. هذه كيفاش معناتها تبين caractérisation. هذه méthode الاولى، فهمتني؟ بعديك نعطيك méthode ثانية في ال rédaction، في الكتيبة بطريقة اخرى، اما نفس الفكره، نفس الفكرة بال absurde، وان شاء الله باذن الله باش نتعلموا حاجات اخرين، OK. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا واستنفعتوا بالفيديو. ولهنا ما تنساوش like و subscribe باش يعاوني باش نحاول نعطيكم برشا فيديوهات هكا سيسات باش تعاونكم بالكدا في الدوفوارات. وان شاء الله تكونوا فهمتوها بالكدا وعاودوها واكتبوا steps. حاجتي بيك تكتب steps هذوك، اكتبهم باش تخبيهم les révisions. OK، انا نكتب لك بالعاني كيكا باش تكبتي من الفيديو. OK، ان شاء الله تكونوا استفدتوا بها. سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واستنوني في فيديو جاي. سلام.